دبة الغاز؟ ها؟ شنو دبة الغاز؟ شنو الغاز؟ الغاز، هذا الغاز. بس غاز اخوي، شنو بس غاز؟ بس هذا اسمه صار هسه راح اترسه منك ووجي. يا اخوي، بس هاي الدبة مال الغاز، خوش خويا. بس الغاز هاي هي تدللين، هاي قبل هاي انا ايش تردين غاز يوميا، ايش مسواك ما ادري شنو، احنا ذاك بيتنا يمكم، ايش تردين وش تامر؟ اشكرك اخوي، رحم الله والديك، على راسي والله، الله يستر عليك. احنا جدد بهاي المنطقة والله، وهاي بيتكم هنا، ولا ادري، ان شاء الله بعد كل يوم اجي يمكم. شنو اخذ ترسه؟ اي، هاي الدبة تاخذها ترسها. يا اخوي، والله والديك انا ترسها. نعم منها. الله يكرمك، فلوسك يمي. لا لا، فلوسك كلها ما اريدها، هسه راح ادرسها وهي والله ودي. 5 دقائق. بس دقيقة. فلوس والله عندي، ايش تردين؟ مليارات. والله وديك. لي مرة حصلت لي مرة، يا يما يا يوم ما حصلت لي مرة، يما يما. ترى الدبة مال الطين الغاز. والله وديك. بعد روح. اشكرك يا بعد روح روحك. الله يخليك ويسلمك. والله وديك. هاي الدبة مال الغاز. أشكرك. وانا ممنون. والله وديك. والله وديك، اخذ من جدك الفلوس. لا لا لا، خلي الفلوس، عندي موضوع وياك مهم. قول خويا. اريد اخطبك العصر، شنو رايك؟ انا صح راسك الا ابويا. حبيتك. والله وديك، انا حبيتك، اجي اروح لك بعد روح روح. يا بعد روح، العصر جايك ان شاء الله العصر. حيا الله، حيا الله الشيخ، حيا هلا، حياك الله. شلونك اخوي؟ شلونك عمي؟ الله يحفظك، حياك الله سيدي. شلونك؟ الله الله يستر عليك. نعم منك، الله يستر عليك والله. شلونك خالد؟ الله يحفظك عمي. نعم منك والله. الحمد لله. شلونك؟ الاهل شلونك؟ والله بخير. دوم ان شاء الله بخير، الله يحفظكم ان شاء الله. من قصوري انا اول ما حطيته ما عزمناكم. لا اي والله والله. عندكم منكم وقفتكم تكفي. اي والله. نعم شلونك؟ منكم. الله يستر. شلونك؟ حياك الله خالد، تفضل. والله جايك من الباب ومن الشباك. وكفو، لا راسنا خلينا. نعم منك، طيب ابوك طيب. نعم منك. والله والديك. خجلتني والله خجلتني. الله يستر عليك. الله يستر عليك. تفضل خالد، قول خدمتك انا. مثل ما قلت لك، وصفوا لي عندك بنيه ترفع الراس والله العظيم. نعم منك، كفو منك. الله الراس خليكم، نعم منك. والنعم منك، بس شوفها خاف حق الله هذا، شوفها ترضى ما ترضى، بس شوفها. خلاص تدلل. والنعم تدلل. منك. شو تشتغل انت خالد؟ والله عندي ثلاث عمارات وثلاث حفارات وجكسارتين وثلاث بيوت. والنعم منك، انت لا جايك راح اعطيها. والنعم منك. قبل كم يوم اجوني 101 92 خطاب، بس انا هاي لك راح اعطيها. والنعم منك. تدلل تدلل، على راسك. الله حياك يخليك. الله يا مير، خلنا اشوفها لك. ايه. اشوفها الاهالي. اي وهاي. والله، اي والله. هاي والله والديك. ان شاء الله ما يكون خاطرك الا الله طيب. يخليك. حياك. يا الله. لا استريح استريح استريح، الله عليك استريح. ان شاء الله ان شاء الله ما يكون خاطرك الا طيب. والنعم منك، بس بس الاهل راضين. والنعم منك. الاهل راضين رضا. الله يخليك. الله وديك هذا. الله يخليك. ان شاء الله هسه اقبحها واعطيك اياها، خلي تجهز نفسها. ولا اعداد وهاي الشغلات. هاي عندك بعدين يا اخوي على لا، الصلاة. صادق. على الصلاة هاي. خلها على راسك عمي. الله وديك، الله يسعدك. والله. ايه انت جاي جكسار. جكسار؟ طاب. ليه تعبت حالك؟ تدفئة تشتغل، تدري انت بالوضعية باردة الدنيا. الله يخليك. هسه ثاني انا على لا، لا، ثاني، ثاني. والنعم منك، الله يستر عليك، الله يحفظك، الله يخليك. شو صيد هلا يا بعد روحي. عليكم السلام، شلونك؟ الله يسلمك ويحفظك. والله وديك. الله يخليك. على كيف الشغلة؟ غير زوجتي، صرت زوجتي صديق كذي؟ تعبت حالك. ها؟ جكسارة بالباب طابجة، لا تجي طالع شمر والنعم من يجي. ابوك قال نادرة نادرة، لسانها صوتها لا تعليه. حكى ابوي كله الصدع. يما فدوى الله، هيك الله رزقني بمرة هيك ما عندها صوت، حتى صوت ما عندها. يلا شنو شغلك بكسارة؟ هلاهل نسمع ورنا بجفك خلا والحنة، هلاهل نسمع ورنا جفك خلا والحنة، هذا اليوم عرس الزين يغنوا لك واسمع زين، هذا اليوم عرس الزين يغنوا لك. تزوجنا.